يلا والله متأخر على الشغل، إن شاء الله ما يكون هون المدير. يكون هون المدير. يلا الحمد لله ما في مدير هون. هذا البريد اجى للمدير. عين عين عين، شوفوا اذا هيك ولا. انت صرتي المدير؟ وين المدير؟ ليش ما لك خبر انه المدير مرضان وانا استلمت مكانه؟ صرت المديرة تبعي؟ ايه. قولي يا مستر باربي. ليش انت متأخر 10 دقايق؟ والله يا تيتي كان في عجقة على الطريق. التزم بالدوام. والله كان في عجقة كثير يا تيتا. بعدين انت يعني شو صرت المديرة؟ انا اصلا صاحبة الشركة، بدي اقسم لك 20000 نوتيلا. حرام الله يا تيتا، كل شيء الا النوتيلا، والله حرام عليكي، والله بحبها كثير انا هيك نوتيلا يا تيتا. والله تيتا صعبة يا بعد المدير القديم، ما عاد في هي استقالتي. صدمة كبيرة والقلب هيك عندي جف حيرة.